أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. اشكر الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. الله ما شاء الله أحسنت. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. الله الله سبحان يا رب. وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. الله يفتح عليك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا
الله شيخ حرك. ما شاء الله جزاك الله شيخ. ممتاز. يا حبيبي. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ما شاء الله. ومن كفر فإن الله غني حميد. زيدك. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. يا شيخ حرك. الله أكبر. حركت القلوب. ما شاء الله يا حبيبي وحبيب ملايين. ما شاء الله شيخ. ما شاء الله بارك سبحان الله الله. فيك. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. ومن كفر فإن الله غني حميد. ما شاء الله شيخ. الله والله العظيم يا شيخ. الله يجزيك. الله يحفظك. الله يبارك فيكم. ما شاء الله. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. الله أكبر. ما شاء أحسنت الله. يا شيخ سبحان الله. ممتاز. الله العظيم. يا بني يا بني يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ما شاء الله شيخ. والله قراءتك تفسر. ما شاء الله. نزم يتلألأ في سماع القراءات. ما شاء الله شيخ خلف. جزاكم الله. الله أكبر. الله يزيده. ووصينا الإنسان بوالديه. الله سبحان الله. مقام كرد ممتاز. ما شاء الله شيخ خلف. ووصينا الإنسان بوالديه ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. تكبير تكبير سبحان الله. تكبير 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 الله الله. ووصينا الإنسان بوالديه ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن ايوه يا الله. وفصاله في عامين حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ما شاء الله شيخ الله. أنت فارس القراء، أنت نقيب القراء، أنت سفير القراء، زادكم الله علما وعملا وفنا. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا الله أكبر. واتبع سبيل من أناب إلي وفقنا الله. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. ما شاء الله أحسنت. يا بني نعم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها
ممتاز. فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله ما شاء الله. إن الله لطيف خبير. سبحان الله. يا بني يا بني أقم الصلاة. الله أكبر ما شاء الله. يا بني أقم الصلاة. ما شاء الله. أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. سبحان الله يا شيخ. الله أكبر يا شيخ ما شاء الله. ممتاز. الله أكبر. الله يزيدكم. الله يبارك أحسن فيك. يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله جميل. أحسنت. ملك المقامات ما شاء الله. إن ذلك من عزم الأمور. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. الله أكبر. تكبير. تكبير. واصبر على ما أصابك. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر
الأنبياء والمرسلين. بارك الله فيكم، جزاكم الله. امين امين. واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. يا سلام. الله. بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء والله العظيم يا شيخ حركت القلوب ولينت القلوب أبكيت القلوب. الله أكبر. قراءتك تبكينا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم شيخ ما شاء الله، هذا فضل الله عليكم ما شاء الله. الله أكبر. الله الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك الله أكبر. الله يحفظك يا صاحب المقامات، يا ملك المقامات. أنت تبكينا، أنت تقرأ في قلبك ما شاء الله، قلبك الله. أنا تقول كلام ما في خلاص. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. تكبير تكبير. سبحانك يا رب، ما شاء الله ما شاء الله. والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها أرساها متاعا لكم ولأنعامكم
متاعا لكم ولأنعامكم. متاعا لكم ولأنعامكم. قلت ما شاء الله. فإذا جاءت الطامة الكبرى. ممتاز ما شاء الله شيخ فرج ممتاز ما شاء الله. الله أكبر. يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. يا سلام الله الله اللهم ارحمنا. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أحسنت. ما شاء الله. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الله أكبر ما شاء الله ممتاز يا شيخ. ممتاز. شركة. يسألونك صل على حبيبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله على حبيبي صلى صلى الله الله عليه وسلم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر. الله أكبر. مقام النهاية ما شاء كبير الله. كبير. نكمل كل مقامات شيخ. ممتاز ما شاء الله شيخ ممتاز. حياك الله. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما
إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية. يا حبيبي بارك الله فيك. كأنهم يوم يرونها لم أحسنت يا شيخ، أحسنت. يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. شيخ حرك ما شاء الله ممتاز ممتاز ما شاء الله. الله يزيد. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. ما شاء الله ما شاء الله أكبر. وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله. الله. ممتاز ما شاء الله شيخ. ما شاء الله ممتاز. الله أكبر. ممتاز ما شاء الله شيخ. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سبحانك يا رب. الله الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر أحسنت. سبحانك. فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
ذلك من الشاهدين. سبحان الله. الله أكبر. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر. الله أكبر. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر. طيبين. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ بربك الذي خلق ما شاء الله. حركة تحقيق ممتاز. ما شاء الله. يا شيخ. ممتاز. الله الله. اقرأ. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الله أكبر. ما شاء الله. خلق الإنسان من علق اقرأ اقرأ لا تقرأ. صدق الله. اقرأ ما شاء الله. اقرأ أنت يا شيخ. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ما شاء الله. شيخ حركة. ما شاء الله. ما شاء الله. تلاعب في المقامات ما كان عندك ما شاء الله. يتلألأ في سماع القراءات ما شاء الله. جزاك الله. صدق الله. اقرأ. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم ما لم يعلم صدق الله
الله